السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالكم جديده شهيوات سهله مهله. اليوم غادي نقدم لكم واحد الحلوه اسم على مسمى سهله مهله، فيها 3 المكونات فقط. كنحتاجوا فيها 3 الاشياء اساسيه اللي يمكن لنا نحتفظوا بهم في الدار ديالنا. يجينا شي حد على غفله كنصايبوها وكتبقى في الثلاجه واحد الوقيته قصيره وكتجي ديسير رائع. انا هذا الديسير هذا غادي نسميه ديسير اسماء بيوتي، وكنهديه ليها وكنتمنى انها تشوفوا باش تطبقوا في المنزل ديالها وديروا لبنيتاتها. بالنسبه لهذا الديسير هذا هو ديسير بلا بيض بلا فران بلا سكر بلا اي حاجه، يعني غيكون ديسير خفيف ديال الغفله. جاك شي حد على غفله المكونات عندي في البلاكار نجبدهم نوجدهم ونحطهم. بالنسبه لهذا الديسير هذا قلنا فيه 3 المكونات اساسيين وضروريين، هما لي بودوار لي لونغ دو شا او لا كيسموهم لو بسكوي الا كوميير على حسب كل شنو كيسميهم. هو هذا لو باكي ديالهم راه كيكون في لي غران سورفاس، نورمالمون كيدير شي 35 36 درهم وفيه 4 من هاد، يعني ماشي شي حاجه كتير هو كياخد. وعندنا قهوه سريعه الذوبان، نورمالمون خصنا قهوه تكون طايبه باش يجي ألذ حسن. بما انه ديسير ساهل ومهل خص تكون شي حاجه اللي دغيا كتوجد. هذه قهوه سريعه الذوبان المعروفه كنديروها 2 معالق كبار وكنزيدوا عليهم الماء بيد ما تيطلقوا، كنحركوهم شويه باش ما يبقاش لنا في لي بودواغ لاصقين الحليبات ديال القهوه، خصو يكون محرك مزيان. وكنحتاجوا هذه اللي هي لا موس وشوكولا، هذا هو لو باكي ديالها لا موس وشوكولا ديال ايديال انا كنستعمل حيت هو كيطلع حسن وكيجي فريمون بنين. هو هذا ها انت لا موس وشوكولا. وكنحتاجوا الحليب بيان سور اللي هو غادي يتحرك به هاد لا موس. السيترو ديال الحليب كيديروا فيه 2 ساشيات ماشي ساشي وحده، حيت اغلبيه الناس كل ساشي كيديروا فيه 6 لتر د الحليب ما كيطلعش بحال لا كريم باتيسير. كل ساشي كل باكيه خصها 4 لتر. احنا دابا غنديروا نصف لتر، غنديروا 2 باكيات. يعني هذه راهما كاتبين هنا في طريقه الوصف، ديما نبقاو نقراو الطريقه باش نعرفوا شحال غنخلطوا، لان الناس كيديروا لا كريم باتيسير مثلا كتلقاه خدا ساشي كيخلطوا مع نصف لتر ما كيجيش، كيجي جاري او لا ماشي هو هذاك. على اي قلنا حنا غادي نستعملوا دابا هاد المقادير. عندنا قلنا لي بسكوي لا موس والقهوه والمول على حسب الاختيار ديالكم. انا غادي نستعمل واحد المول دائري كيتحل، نورمالمون كون كان مربع كان احسن، هادو غادي تحطوا مستدفين، مي انا عندي مول دائري هو اللي ديسپونيبل. انا غنوريكم دابا الطريقه اللي غنديروا باش نبداو لو ديسير ديالنا وبسم الله على بركه الله. كناخذوا لو مول ديالنا، انا هذا هو لو مول اللي غنخدم به، مول دائري نورمالمون كيتحل كيكبر وكيصغر على حسب نتوما شنو اللي بغيتو. انا العبار اللي بغيت ندير فيه هذا الديسير هو هذا هكا، تقريبا فيه شي تكون شي 20 سنتيمتر 20 سنتيمتر. هو هذا كناخذ واحد البودوار كنعبر على حسب الطول ديالو هكا، نورمالمون غيجيني قد هكا الارتفاع ديالو، وكنقطع حتى نكمل به الدوره. غنقطعهم ونعاود نوريكم الطريقه اللي غنديرها. بالنسبه لهاد الاطراف اللي كيشيطوا لينا هادو ما غنرميوهمش، غنعمروا بهم في القاع، لانه نورمالمون فاش غيتقطع ما غيبانش لينا شنو كاين لداخل. حنا هاد الموصولات الصغار اللي كيبقاو هما باش نعمروا في القاع هكا باش غنوفروا ويبقى لك عاوتاني هادو باش ديري بهم مره اخرى. ندير هكا ونقطعهم كيما قلنا على حسب الارتفاع ديال المول ديالنا، ونبقاو مستمرين حتى نساليو. من بعد ما قطعت لي بودوار ديالي على حسب الارتفاع ديال المول، كناخذ الصحن ديال التقديم فين غنقدم لو ديسير نيشان ديريكتومون كنحطو وكنحط فيه لا بياس مونطي ديالي. كان عندك مربع راه اوتوماتيكمون غديري تبصيلي لكم. كنبداو كناخذ لي بودوار ديالي
نورمالمون فيهم هنا واحد لابارتي اللي هكا ليس، ولابارتي هنا فيها بحال السكر سنيده باش كيطيب. نورمالمون هاد لابارتي اللي فيها السكر سنيده هي اللي كنديروها من برا، يعني من جهه المول ديال هذا المول اللي غنستعملو، ولا بارتي اللي هي ليس ملسه هي اللي كنديرو من الداخل، هي فين غتشد لنا لاموس وشوكولا. كنديروهم هكا في القهوه، ما كنفزكوهمش بزاف لانه هما دغيا كيشربوا القهوه، وإلا فزكو بزاف غيجينا كله جاري. حنا الغرض ديالنا يبقى شي شويه كونسيستون، يبقى واقف، ما يجيناش كله طايح. وانا كندير هكا وكنحفظ بيدي وكنفزهم هكا كلهم في القهوه حتى تنجيب الدوره بالمول كله. من بعد ما جبنا الدوره ديال لو بيسكوي كله ديال لو مول كله، غادي ندوزو دابا نديرو القاع ديالو، يعني القاعده ديال البيسكوي ديالنا. هو نورمالمون لو بيسكوي القاعده ديالو راه كتغطى، غير كيما قلت لكم حاولوا انكم ما تفزكوش بزاف لي بودوار، لانهم هما الا فزكوا بزاف صافي غيولي كله غيجي بحال العجينه. ملي غتبغي تفكي له كلشي غيطيح لك، خصو يبقى هكا شي شويه ناشف. ندوز دابا هذوك الاطراف اللي كانوا شاطوا لينا التقطاع الاول باش قادينا الاول، وملي غنبقى نكسب ونديرهم هكا واحد حتى واحد حتى نعمر عاوتاني القاع ديال لو مول ديالي كله هكا كيما كتشوفوا. كما كتشوفوا من بعد ما سالينا تستفاد المول ديالنا كله هكا دورناه. دابا غادي ندوزو باش نصايبو لاموس ديالنا، لاموس وشوكولا. وكما شفتوا القهوه جات هي هذيك مع لي بودوار. نورمالمون القهوه كنتحكموا حتى في الحلاوه ديالها، اللي ما كيبغيش القهوه تكون مره في مره يمكن يدير ليها شويه السكر ويحركها فاش تكون باقا سخونه. مي هما لي بودوار كنديرو في القهوه وهي بارده، الا درناهم القهوه سخونه كيتفتتوا لينا لانهم هما هشاش بزاف ودغيا كيشربوا لي ليكي. دابا غادي ندوزو باش نوجدوا الحشوه ديال الكاطو ديالنا. غادي نوجدوا لاموس وشوكولا. غير واحد المعلومه بالنسبه للاموس والشوكولا، هي ديجا فيها نسبه السكر اللي مناسبه، يعني ما نحتاجوش اننا نزيدوا ليها السكر اكثر. كنستعملوها هكاك سيك فوق الحليب، والحليب يكون بارد. كنخرج جوج دي ساشي كما سبق قلت لكم، نصف لتر من الحليب يكون بارد. انا غادي الموسيقى ياك لا موسيقى. كنزيدو لي ساشي ديالنا فاش كنحطوهم. وبالنسبه للوقت ديال التحريك تيكون 10 دقائق كما هو مبين هنايا على العلبه ديالها اللي كنت وريتكم في الاول. هوا 10 دقائق ديال التحريك. يعني غادي نحرك دابا كله هاد الخليط اللي خوينا ديال جوج لي ساشي ديال لاموس وشوكولا. كما شفتوا من بعد التحريك تتولي لاموس معنا هكا عاقده. هانتوما كتشوفوا غادي نعمرها في لابوش باش يمكن لي نعمرها في المول ديالي وتجيني ساهله. من بعد ما عمرنا لاموس ديالنا كما كتشوفوا في لابوش هكا كيجي ساهل. يمكن لكم ديروها غير بالمعلقه، مي هكا كيجي ساهل. كنعمروا فوق هنايا المول ديالنا وكنبداو من الجناب باش كندفعوا هاد لي بودوارتي الا كانوا ما لاصقين ليناش مع المول، كندفعوهم باش يلصقوا مزيان مع الحواف ديال المول. كنبداو بالجناب هكا هما الاولين بحال هكا. وراه على فكره كاينين حتى لي موس بالمذاق الفاني. هادوك لي موس الفاني كيجيو معاهم اكثر انك تزيد معاهم فواكه، يعني ديري لداخل بحال هكا ديال الخوي اخرين هكا باش كيجيو حسن. كنزيدو كنعمروا المول ديالنا مزيان حتى تيتقاد.
ومنين كنعمروا هكا الحواف كلهم وكنعمروها مزيان بلا موس ديالنا، كناخذوا شي حاجه شي موس يكون هكا مقاد اولا سباتولا بالنسبه للناس اللي عندهم سباتولا كيخدموا بها ديما، وكنحاولوا اننا نقادوا هكا، كنحاولوا اننا نقادوا الحواف كلهم هكا ونقادوا مزيان باش يجينا الوجه ديال الكريمه ديالنا مقاد. انا كنفضل انه فاش نقاد الواجهه ديال المول ديالي يعني لي بودواغ يتخباو، لان نورمالمون في التزيين كل واحد وشنو بغى يدير من فوقها. كاين اللي غيبغي يدير غير هكا الكاكاو بودر هو اسهل حاجه بما انه ديسير سهل، كاين اللي كيدير لي بيبيتو شوكولا، كاين اللي غيزيد يبدا يدير فواكه دي فلور هكا بلا باطا سكر ويزيدهم، يعني كل وشنو الذوق ديالو في التزيين. انا بالنسبه لي غنكتفي غير بلا بودر ديال الشوكولات ديال الكاكاو بلوتو. انا صافي غادي ندخلو دابا للثلاجه، نورمالمون الساعه كافيه باش انه يوجد ويجمد. غادي ندخلو دابا للثلاجه، قبل غادي نمسح الحواف ديال المول لانه فاش غادي يجمد غيجيني صعيب باش انني نفكو. انا غادي نمسح هكا الحواف كلهم ديال المول نقادهم كما كتلاحظوا غير هكا باش ما يبقاوش لينا هاد ما يديبورديش لينا لا موس فوق المول. وهكا كندخلو للثلاجه ونوريه لكم ان شاء الله فاش غنساليو مزيان. ها هو الديسير ديالنا من بعد ما وجد وحيدناه من الكونجيلاتور. نورمالمون تيدوز تقريبا 30 دقيقه، كيجي بحال هكا. وانا كنفك وانا كندور هذا باش هكا غيبقاو لي بودوار كلهم شادين بلاصتهم، وميم هاد لاموس ديال الجناب ما غتخليليش شي بلاصه خاويه، يعني غتجي كلها لاصقه. اي فوالا كما كتشوفوا هذا هو الديسير ديالنا. بالنسبه للتزيين انا كنفضل دائما نزين لي غاتو اباز دو شوكولا اولا فيهم موس شوكولا بالكاكاو، من الاحسن يكون 100% طبيعي. وانا كنفضل هاد لا مارك هادي صراحه رخيص مي لوغو ديالو كيدير الفرق. وبالنسبه للتزيين كيعجبني نزين الكاكاو بالورد، لان الورد لا من ناحيه اللون لا من ناحيه الطعم يعني شي حاجه اللي مزيانه. وهذا منتوج مغربي 100%. هانتوما غتشوفوا معايا كيفاش غنزين به. وكنحتاج هاد الاوراق هادو ورق مقوى قطعتو هكا شرائط غير باش نزيد نزوق به اكثر. هادشي الا بغيتو يعني ديروا بحال هكا مثلا هكا ودريو عليه الكاكاو، مي انا بالنسبه لي غادي نغبر المساحه كلها. بسم الله. بالفعل كندريو الكاكاو مزيان على لا سيرفاس ديال لو ديسير ديالنا، كنزينو. انا كما قلت لكم في الاول غناخذ نزينو بالورد، كنخلي عنده هاد العويدات ديالو هادو نورمالمون هما باش غنثبتو. مثلا ندير واحد الكواره ديال الكاكاو هي فوقاش غنبدا مزيان كما كتشوفوا. وراه كيجي ما عندي زعما ما عنديش لاش نزيد نشرح لكم بانه راه كيجي زوين وعاطي الشكل كانك درتي شي حاجه زعما خياليه. اضافه انك الا شريتيه من الباتيسري غادي تشريه بواحد الثمن اللي شي شويه غيكون طالب. نورمالمون اللهم نجي نوجد كلشي في الدار هكا كما كتشوفوا الشكل ديالو كي كيجي، يعني حاجه مزيانه وديال الدار. وهنا غيكون الفيديو ديالنا وصل للنهايه ديالو. غنخليكم مع واحد الصور النهائيه ديال هذا الديسير هذا، وراني قطعت لكم منه امورسو باش يبان لكم بانه تيكون راقي حتى في التقديم ديالو. وكنتمنى انكم تبارطاجيه وصل لاكبر عدد الناس يستافدوا معنا وياخذوا طرق سهله للتحضير بحال هذه الوصفات هذه اليوميه. وما تنساوش ديروا لايك وتابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا.